السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. ومرحبا بكم في فيديو جديد. رجعت لكم باش نبداو نديرو فيديوهات جداد ان شاء الله. السلسله اللي كنا بدينا ديال لا بيولوجي. اسمحوا لي على الغيبه لاني كنت فقط نحط معكم دي فيديو قصار اللي كنحط فيهم معلومات في الثقافه العامه، لاني كنت مشغول ودابا رجعت باش نبدا ندير معكم فيديوهات جداد في لا بيولوجي. اليوم غادي نناقش واحد شابيتر من لو كور ديال لا فيزيولوجي انيمال بالنسبه للطلبه ديال اس 4، وغنبداو الشابيتر الاول اللي غنهضرو فيه على لوسون إليمينيتي. متنساش الا كنتي جديد اول مره تشوف هاد لا فيديو دير ابوني وترجع تشوف الفيديوهات قدام اللي كاين في القناه ان شاء الله، وتبارطاجي هاد القناه مع الاصدقاء ديالك. نبداو على بركه الله. نبداو بالانتروديكسيون. لو سون باش نعرفو لو سون شنو هو واحد الاليمون اسونسيال ميتازوير. ميتازوير ان شاء الله الميتازوير ولا لي بروتوزوير غادي تشوفوهم، راه ديجا حطيت الشابيتر الاول. الناس اللي هو يعاودو يذكروا المفاهيم ديال الميتازوير ولا البروتوزوير راه كاين في الشابيتر الاول بالنسبه لاس 2 راه ديجا حطيته في القناه. Le son est un élément essentiel au métazoaire. Il permet de distribuer un grand nombre de substances. تعرفوا حنا بواسطة هداك الدم تيمرو بزاف ديال لي سبستانس ولا الحوايج اللي يحتاجهم الجسم. يقدروا يكونوا هاد لي سبستانس يقدروا يكونوا ميتابوليت لي زورمون ولا الاكسجين. حنا عارفين الفيكساسيون ديال الاكسجين هذا وقع في هداك لي غلوبول روج اوسي دو لورغانيزم. ثاني حاجه دو ريغيلي لو ميليو انتيريور، يوصل الجسم ليكيليبر ولا واحد المفهوم اللي غنتعرفوا عليه ان شاء الله من بعد اللي سميتو لوميوستازي شي لي زانيمو سوبيريور بطبيعه الحال. لي سيركيل دون لي فيسو سبيسياليزي، كاين لي فيسو سبيسياليزي اللي تمشي فيهم الدم. ولو سون كونتيان ايغالمون دي زيليمون فيغيغي. فاش نهضروا على لي زيليمون فيغيغي غادي نتعرفوا عليهم. اون فوا تسمع لي زيليمون فيغيغي غادي تعرف لي غلوبول روج ولا لي غلوبول بلون. Les plaques et les réintégrés, les éléments figurés. Les cellules sanguines qui interviennent dans le transport de l'oxygène et de la défense des corps. Les éléments figurés ou les substances figurées les dernières, globules rouges, globules blancs ou les plaquettes qui منهم يدخلوا في الأكسجين، يعني تيدير transport ديال الأكسجين بحال الجلوبول روج، وكاين منهم يدخلوا في الديفونس يعني في الجهاز ديال المناعة ولا الدفاع ديال الجسم اللي هو لي غلوبول بلون. غنشوفو الكومبوزيسيون والفورماسيون ديال لوسون. ملي يتكون هاد لوسون الا درنا سونتريفيكاسيون، يعني درنا واحد سونتريفيكاسيون ديال هداك السونتريفيكاسيون راه ضروري هاد النوسيون غادي تكونو تعرفتو عليها في الاس 3 في الموديل ديال تكنيك بوغ لا بيولوجي. السونتريفيكاسيون الميكانيزم ديالو فاش يخدم. الا خدينا واحد لوسون درنا ليه سونتريفيكاسيون غنصيبو من المكونات ديال هاد لوسون غادي نصيبو البلازما. البلازما هي ديك لا فاز ليكيد دي سان، هي ديك لا فاز ليكيد اللي تتبقى تبان لينا ديال لوسون. مناش تتكون هاد البلازما؟ هاد البلازما تتكون من الماء اللي كيمثل 5% ديال لا ماس كوربورال التوتال ديالها، وتتكون من دي سبستانس ديسوت اللي دايبين فيها بحال لي غاز، CO2، الاكسجين ولا لي زيون ولا لي بارتيكول بحال ديال NaCl. NaCl من باب بحال NaCl راه هي تدخل في هذاك باش تبقى تريقل لينا يعني ديك ليكيليبر فيزيولوجيك. يدير بوتي موليكيل كوم لي نيتريمون، وتيكونوا فيه ايضا دي سبستانس اللي تيكونوا نون ديسوت. هاد لي سبستانس نون ديسوت بحال لي ماكرو موليكيل بحال الالبومين ولا هاد الالبومين يمثل 60% ديال هاد لي بروتين ديال البلازما، يعني اغلب البورسنتاج الكبير ديال هادوك لي بروتين اللي كاين في البلازما كاين هاد الالبومين. يعني لا كومبوزيسيون ديال البلازما اي بروش ديال الميليو انتراسيلولير. علاش؟ لان هاد البلازما هي قلنا تعطي داك ليكيليبر الفيزيولوجي، داكشي علاش تكون التركيبه ديالها قريبه للميليو انتراسيلولير. لي ميليو انتيريور
ولا extracellulaire qui provient de sa diffusion depuis les vaisseaux sanguins. المهم هاد النوسيون خاصكم تشدو أن البلازما تيكون التركيبة ديالها قريبة للميليو انتراسيلولير. لي بروتيين بلازماتيك اللي هضرنا عليهم كاينين بزاف، وقلنا أن أكبر بورسونتاج يكون عند الألبومين. شنو الوظائف ولا لي فونكسيون ديال هاد لي بروتيين بلازماتيك؟ شنو هما الوظائف ديالهم؟ كاين جوج وظائف اللي هما جد مهمين. الوظيفة الأولى أن مانتونيغ هاديك لانتيغريتي دو لورغانيزم، يعني تعطي لانتيغريتي ديال لورغانيزم. باش نقصدو بلانتيغريتي ديال لورغانيزم أن أونبيش هاديك لا ديفيزيون دي بلازما أو ترافير دي باروا، يعني هادو وظائف يديروهم لي بروتيين بلازماتيك. ثاني حاجة ستابيليزي هادوك لو بي اش، هاد البي اش فيزيولوجيك اللي باش يوقع عندنا البي اش فيزيولوجيك دي سون غراس ان سيغتان، يعني فاش نهضرو على ستابيليزاسيون ديال البي اش اوتوماتيكمون تسمى ستابيليزاسيون ديال البي اش، عارف بلا ان عندك واحد شي حاجة طومبون، ويقدر يكون سوليسيون طومبون. المهم بوفوار هاديك الكلمة ديال طومبون ديما تمشي مع شي حاجة سميتها البي اش. ثاني وظيفة عندهم ترونسبور ديال هادوك لي ديفيرس موليكيل، يعني كيلعبو الدور ديال الترونسبورتور، يعني تيكونو نومغو. مثلا كيما قلنا الالبومين هو اللي كيمثل اكبر بورسنتاج تيكون هو ترونسبورتور اللي هو برينسيبال، وكاين يعني الالبومين ترونسبور برينسيبال ديال، وكاين عندنا دوط اخرين دوط بروتيين بحال ترانسفيرين الى غير ذلك. وعندنا لي سبستانس لي هما ترونسبورتي سون ايغالمون فاريي. شنو هما هاد لي ترونسبور لي ترونسبورتي؟ ماشي الدور ديالهم ترونسبورتور، ولكن هما لي ترونسبورتي، يعني هما اللي كيكونوا هازين هما هاد لي ترونسبورتور. بحال الجليكوز، بحال لي زاسيد غرا، لي زورمون، الفاء الى غير ذلك. الوظيفة الثالثة كاينه ريغيلي، يعني ريغيل هادوك لو ميتابوليزم. يعني في البلازما قلنا فيها لي زونزيم، فيها لي زورمون، يعني سو سون لي زورمون اي لي زونزيم. الوظيفة الرابعة انتيرفونير دون لا نيوتريسيون. مثلا الالبومين راه بوت يوتيليزي كوم ريزيرف بروتييك، يتستعمل بحال واحد الريزيرف بروتييك. ووظيفة أخرى أنه بروتيج لو كور، باش نقولو تيلعبو الدور ديال البروتيكسيون، يعني سوا كونتر هادوك لي زاغريسيون اكسترن، تنهضر في الحالة على الإيمينوغلوبولين ولا دي فاكتور دي كومبليمون. وعندنا بروتيكسيون كونتر هادوك لي ليزيون انترن بحال فيبرينوجين. هادو كاع غادي نتعرفو عليهم، هاد المفاهيم هادو الكلمات لي جداد عليكم غادي نتعرفو عليهم ان شاء الله في دوطخ فيديو لي جايين، غادي نتعرفو عليهم بالديتاي ان شاء الله. واي بوان وصلنا ليها غادي نشرحوها بالديتاي. دابا هادي راه انتروداكسيون جينيرال باش نعرفو هاد الكور شنو فيه وشنو لي نوسيون، يعني هادوك لي تيرم اللي غادي نبقاو نستعملوهم طيله ديال هاد الكور. شي مفهوم ما شرحتوش مزيان يعني راه كاين غنشرحو في دوطخ فيديو، يعني الا قريتو غير قريتو دزت عليه راه غادي نشرحو في دوطخ فيديو. يعني باغ سا سيركيلاسيون، فاش نهضر سا سيركيلاسيون تنهضر على هذا دون تو لو كور، يعني السيركيلاسيون ديال البلازما في لو كور كامل تلعب واحد الدور في لا تيرموريغولاسيون. هذا مفهوم تو جديد ديال التيرموريغولاسيون، يعني حنا قلت لك ليكيليبر كامل ديال الجسم تيتسمى لوميوستاز، وهاد التيرموريغولاسيون تيب ديال هاد لوميوستاز، يعني علاقه بالتمبيراتور ديال الجسم. شنو هي لا تيرموريغولاسيون؟ يعني يصرف الوادي اون في دون لي فيسو كيطاني ولا تلعب رافريشي انسي هادوك لي زورغان، يعني تبرد هادوك لي فيسو كيطاني ولا ترافريشي هادوك لي زورغان انترن اون ريكيبيرون لو ترو بلان دي كالوري، يعني هادوك باش مطلعش هاديك التمبيراتور ديال الجسم. لو سيروم كوريسبون او بلازما، يعني الا حيت البلازما حيت منها هادوك لي فيبرينوجين اللي هي الموليكيل ديال الكوغيلاسيون، هي اللي تكون مسؤوله على الكوغيلاسيون. الا شديت البلازما وحيت منها لي فيبرينوجين، حيدتهم منهم راه هذاك هو السيروم. وصلنا دابا لهادوك لي زيليمون فيغوري اللي درنا عليهم في الاول، يعني قلنا ان الدم تيتكون من هاد لي زيليمون فيغوري. اشنو هما هاد لي زيليمون فيغوري؟
On trouve trois types différents de cellules sanguines. عندي les hématies اللي كيتسموا هما les globules rouges، عندي les leucocytes اللي كيتسموا globules blancs. هاد المفاهيم راه جداد مهمين، يعني info يقدر يقولك les hématies. كاين واحد السمية أخرى نشوفها في دوطخ شابيتر، يعني مثلا غير globules rouges نقدرو نسميهم globules rouges، نقدرو نسميهم les hématies، ونقدرو نسميهم سمية أخرى غادي نشوفوها غادي نقولها لكم دابا، نبقاو نستعملوها، هي إريثروسيت. هما لي غلوبيل روج، يعني كاين بزاف ديال السميات اللي كيعنيو نفس الحاجة. وعندنا لي لوكوسيت هما لي غلوبيل بلون، لي ترومبوسيت اللي هما لي بلاكيت. يعني شاكين دو سي تيب، يعني كل واحد من هاد الأنواع هادو بوسيد ان فونكسيون بريسيز، عندو واحد الوظيفة معينة، يعني كل واحد يأدي وظيفة معينة. Ces cellules ont toutes la même origine، soit les globules rouges ou les globules blancs ou les plaquettes جايين من même origine. هذه واحد الشيمة اللي تتوضح كامل هذيك لا كومبوزيسيون ديال لو سون. نحاول ناخذ واحد الليزر بوانتي غير باش نبين. كتشوفوا هنا عندنا لي غلوبيل بلون، لي بلاكيت الشكل ديالهم، عندنا هادوك لي فيسكوز مثلا، عندنا مثلا لي زارتير، وعندنا هنا لي غلوبيل روج، وتيكونو جايين من ميم اوريجين مثلا، ولا تيمشيو تيعقبو يتفرقو في هادوك لي فيسكوز. فورماسيون ديال هاد لي سيليل سونغين ولا هيماتوبويز، يعني تنسميو الهيماتوبويز هي، تعطيكم كوم ديفينيسيون مكنتيش عارف كاع، مكنتيش عاقل عليها تشدها في عقلك بلا ان الهيماتوبويز تعني هي فورماسيون ديال لي سيلي سونغين. يعني سي دون لا موال اوسوز، يعني لا موال روج، هذه هي البلاصه فين يتفورماو هاد لي سيلي كاملين، حقاش قلنا جايين من ميم اوريجين، سوا غلوبيل روج غلوبيل بلون ولا لي بلاكيت جايين ميم اوريجين، عندهم نفس البلاصه ديال الفورماسيون. C'est dans la moelle osseuse, la moelle rouge, que se situent les cellules souches. باش نقول شي حاجه تفرما خاصنا نهضر على واحد السيلي سوش. السيلي سوش ملي تيجيو هاد اللي سميتو كاينه في لا موال روج ولا لا موال اوسوز. سو سون هاد لي سيلي سوش هما دي سيليل انديفيرونسيي، يعني توتي بوطونت. اون فوا تسمع سيلي سوش هذا كيما بغا يكون نوعها، هادو هما لي كاركتيرستيك ديالها. سيلي سوش لي كاركتيرستيك ديالها هما ان توتي بوطونت انديفيرونسيي. Il se différencie en cellules souches ميلويد. من بعد هاد لي سيلي سوش تتقاسمو تا هما جوج ديال الحوايج، اما غادي يمشيو سيلي سوش ميلويد ولا سيلي سوش لانفويد. يعني ميلويد غولاتيف على موال اوسوز. غادي نشوفو من بعد شنو توقع. يعني لي سيلي سوش ميلويد، يعني après la différenciation 4 lignes se distingue. غير في هاد السيلي سوش ميلويد باش تبقى على ديفيرونسياسيون نصيب 4 ديال لي تيب. عندي لا ليني إريثروسيتير، يعني علاش قلت لكم قبيله بان لي غلوبيل روج غنسميو لي غلوبيل روج ولا لي زيماسي ولا إريثروسيت. يعني لا ليني إريثروسيتير هي الحال، هي لوريجين ديال هاد لي زيماسي ولا لي غلوبيل روج اللي من طبيعة الحال اللي هما سيلي سونوي. هادي لا ليني بولينيكليير هي à l'origine ديال الغرانيلوسيت ولا البولينيكليير. وعندي لا ليني مونوسيتير هي لوريجين ديال لي ماكروفاج. وعندي لا ليني ترومبوسيت. هادشي هاد الكور راه مهم بزاف، لأن هاد ماكروفاج هاد لي بولينيكليير غادي تشوفوهم ان شاء الله بالديتاي في العام الجاي ان شاء الله. الله يوفقكم الله ينجحكم. غادي تشوفوهم ان شاء الله في الاس 5، وغادي تشوفوا هاد لي ماكروفاج غادي تهضروا على الوظائف ديالهم، فاش تهضروا على الكور ديال ليمينيتي. هادي لا ليني ترومبوسيتير هي لوريجين ديال لي بلاكي اللي هما بطبيعة الحال تيكونوا انيكلي.
مشينا للنوع الثاني هما لي سيليل سوش لانفويد. واش نهضر على لي سيليل سوش لانفويد هما لي سيليل لانفويد يعني دون هادوك لي لانفوسيت، سوا لي لانفوسيت بي اللي كاين دون لا مول اوسوز كاينين في لاغات، ولا لي لانفوسيت تي اللي كيكونوا في التيميس، يعني راه تيبداو في لا مول اوسوز و لوريجين ديالهم هو لا مول اوسوز، ولكن هذيك لا ماتيراسيون ديالهم ولا داك النضج ديالهم كتوقع في التيميس، يعني ابخي ميغراسيون. داكشي اللي قلنا ابخي ميغراسيون، يعني تيبداو من هنا وتيساليو في التيميس. La macération de ces cellules est complexe et fait intervenir la reconnaissance antigénique. كاع هاد لي نوسيون مغاديش ندخلو فيهم بالديتاي لان نتوما ليسونسيال ديالكم انكم تعرفوا هاد لي زيليمون فيغوري يعني ماشي تكون هاد لوسون، ولكن لا فورماسيون ديالهم راه واحد البروسيس اللي هو معقد بزاف وتيدخلوا فيه بزاف ديال لي مولكيل وبزاف ديال لي برانسيب. وكما قلنا ان هاد لا ماتيراسيون ديالها تحتاج لا ريكونيسونس اونتيجينيك، يعني بزاف ديال الحوايج يدخلوا. Les lymphocytes portent en effet des récepteurs spécifiques à une molécule de soi. كما قلنا هاد لي ليمفوسيت هما يدخلوا في الديفونس، والديفونس الجسم خاصو يفرق بين شي حاجه تنتمي ليه هي لو سوا وشي حاجه ما تنتميش ليه يعني غريبه ليه تسمى نون سوا. داكشي علاش قلنا لي ليمفوسيت portent en effet des récepteurs spécifiques à une molécule de soi. وقلنا فاش نهضروا على هاد لا ريكونيسونس تعني هي لاسوسياسيون دو سات موليكيل دي سوا يعني تنتمي للجسم ان بيبتيد اترونجي، يقدر يكون باكتيري يقدر يكون المهم يقدر يكون شي حاجه غريبه على الجسم كي ريكوني باغ لو ريسيبتور بروفوك اي ريبونس ايميديت. هادي هي ليمينيتي. ليمينيتي انك تكون عندك شي حاجه ديال لو سوا تلصق مع شي حاجه غريبه وتوقع واحد الريبونس ولا واحد التفاعل ولا لانفلاماسيون ولا الالتهاب ولا غير شي حاجه. في الحاله نقول ريبونس ايميديت غادي هي ليمينيتي، ماشي غتعرفوا ان شاء الله بالديتاي بالاسماك. وهذا غير واحد اللمحه على البروسيس اللي بغيت نبين لكم انه تيكون معقد. هذه هي السيلي سوش، من بعد تنقسم لدو ليني، هذا هو الليني الميوي اللي قلنا، وهذا لانفوي. لانفوي تيجي منو كاع لي لانفوسيت، لانفوسيت بي، لانفوسيت تي اللي فيها جوج انواع، اما تي 4 ولا تي 8، وعندنا لي سيليل ان كا هادو تا هما. وهاد الميلوي تيجيو منو هادو سوا لي بولينيكليير ولا البازوفيل ولا لي مونوسيت. لي مونوسيت اللي معروفين فيهم جا عندنا لي سيليل دندريتيك، وهاد لي ماكروفاج. لي ماكروفاج غادي يدخلو هما تيديرو الدور ديال البلعامة ولا. وعندنا هاد لي سيليل سوش، هاد ساعات عندنا سيليل سوش، سيليل سوش هيماتوبويتيك، وهادي ميلويد كيما قلنا وأخرى لانفويد. وصلنا باش نديطايو في كل نوع ولا في كل تيب من هاد لي غلوبيل ولا هاد لي زيليمون فيغوري ديال لوسون. نهضرو بالديتاي على لي غلوبيل روج وشنو الدور ديالهم والوظائف ديالهم، نهضرو على لي غلوبيل بلون، نهضرو على لي بلاكيت. نهضرو عليهم ان شاء الله في الفيديو المقبل ان شاء الله. متنساش الى عجبك الفيديو دير ابوني، تخلي لايك، وعندك تساؤل خلي لي اسفل كومنتير، وبارطاجي الفيديو مع صحابك، وتسناني ان شاء الله في الفيديو المقبل. وتبارك الله عليكم والله يوفق الجميع ان شاء الله.